الاستاذ نبيل عاملين له عمليه شخير، وطبعا من ضمن عمليه الشخير احنا بنصلح الحاجز الانفي. والنهارده طبعا كالعاده مركبين له الدعامه وبنشيلها له عشان نبتدي نشوف اخباره ايه. تانية شلناها كمان. خد نفس كده. اخبارك ايه؟ غير الاول خالص. ايه؟ غير الاول خالص. احسن ولا اوحش؟ احسن طبعا. اكيد؟ اكيد. متاكد؟ 100%. خد نفس تاني. لا اقفل بقك وخد نفس. الهوا كتير؟ كتير. نقلله لك شويه ولا كده كويس؟ لا ده انا عاوز اكتر كمان. اكتر من كده. الحمد لله على سلامتك يا استاذ الله نبيل. يسلمك. دعمه سهله زي ما انتم شايفين، تتشال في ثواني والعيان ولا بيحس بيها. فين ايام الفتيل؟ مش عايزين نجيب سيرته بقى خلاص. الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك. الحمد لله على السلامه. سلمك.